السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شوفوا اليوم جبت لكم حاجة حلوة، تعرفوني دائما نجيب لكم غير الحاجة الشابة، مقادير بسيطة تمتم توجدوها في الدار. جبت لكم اليوم طوفيا كراميل. شوفوا هاد الطوفيا كراميل تقدروا تخدموا بها بزاف صوالح، دوك نقول لكم عليها. صح نقول لكم قبل على المقادير. عندنا كاس تاع السكر كيما راكم تشوفوني معمراتو مليح، عندي كاس تاع الحليب عادي، الحليب تاع 2500، عندي شوية تاع الملح، وعندنا pâte arôme تاع البندق ولا تاع الكراميل كيما حبيتو. كيما انا اليوم استعملت تاع الكراميل. نجيبو كسرونه تكون شوية ثقيلة، نفرغو فوقها هذاك الكاس تاع السكر ونجو نحطوها فوق النار. هنا النار البنات لازم تنقصوا لها مليح النار وتخلوها يذوب بعقلو هذاك السكر. كيما راكم تشوفوا قعدوا تحركوا باش هذوك الاطراف ما يتحرقوش معاكم، يجيكم من بعد الكراميل تاعكم يجيكم مر. فهمتوني البنات؟ شوفوا هذه الطوفيه كراميل البنات تقدروا تخدموا بها الصابلي، تلصقوا بها الصابلي، تقدروا قلت لكم ديروها في الكيك كيما انا استعملتها في الكيك في ال pâtisserie، تجي بزاف بنينه وتجي شابه اقتصادية البنات. كيما تعرفوا راهي غالية بزاف، 30 25 كل واحد كيفاش يبيعها بكاس سكر. وشوفوا الكمية اللي خرجت لي ما شاء الله. شوفوا دوكا راني ندوب فيها بهذه الطريقة، قلت لكم قعدوا غير خلطوا فيها باش الاطراف تاعكم ما يلصقوش ما يتحرقوش، فهمتوني؟ تشوفوا هنا كي تشوفوا السكر تاعكم كامل داب، شوفوا معايا بهذه الطريقة، شفتوا السكر كيفاش داب. هنا كي شفنا السكر تاعنا داب كامل، نجيبو مغرف صغيرة تاع الزبدة. الزبدة تعطينا la brillance تاع الكراميل تاعنا. كي ديروا الزبدة حتجيكم الكراميل تبري يا البنات، دوك تشوفوها في اخر الفيديو. اللي راهي متواصلة معايا في الفيديو نقول لك اختي ادعميني بال j'aime تاعك، غير j'aime ما خسرتو والو يا البنات. ديروا j'aime وخلوا لي تعليق يا لو كان قلب، هذا ما كان يا البنات، نحتاج منكم قلب و j'aime. واللي ما راهيش دايرة abonner اول مرة تشوف قناتي، ما عليك اختي غير ديري abonner وتفعلي الجرس الفوقه باش يوصلكم كامل الجديد. اللي راكو دايرين abonner شوفوا الفوق لا مفعل الجرس ولا لا لا البنات، هكا باش كي نحط فيديو جديد يخرج عندكم. هنا شوفوا جبت الكاس تاعي اللي وريته لكم مع الاول، عندي قلت لكم كاس الحليب. هنا حذاري البنات، هنا نقصوا للنار كامل وديروا الماء الحليب، عفوا الحليب تاعكم يكون سخون البنات، فهمتوني؟ باش كي لو كان ديروه بارد دوكا السكر يكون سخون راح يتحجر معاكم، بصح كي يكون سخون ماش حيتحجر بزاف. شوفوا هنا تبان لكم الكراميل تاعكم خسرت وصاي، هنا ما خسرت ما والو. جيبوا ال fouet دوك هنا حبسوا ب spatule، جيبوا ال fouet تاعكم وبداو تخلطوا فيها حتى يتخلط لكم ملح. شوفوا هنا جبت شوية تاع ملح كيما راكم تشوفوا. هنا شوفوا عندي 3 مغارف كبار تاع الحليب، زدت معاهم 2 مغارف كبار تاع مايزينا هكذا البنات، وفرغتهم فوق الخليط تاعي. ودوكا نقعدوا نخلطوا بال fouet حتى يعقد الخليط تاعنا. normalement الوصفة راهي باينة البنات، قلت لكم كاس تاع الحليب مع كاس تاع السكر، قرصة تاع الملح. نقعدوا دوكا نقصوا النار، نقعدوا نخلطوا فيه مباشرة كيما راكم تشوفوا، ما نحبسوش التخلاط حتى نشوفوا الفقاعات هكذا من الفوق. دوك نوري لكم كيفاش يبان معاكم. لازم ضروري البنات الكراميل تاعكم قلت لكم ما تخلوهاش تنحرق، لو كان تخلوها تنحرق راح تجيكم مرة البنات. هنا شوفوا تبان لكم الضربة الاولى راه شغل الكراميل تاعكم راهو كي الماء، يبان لكم خاسر وكامل. نتوما ما تخافوا ما والو، كملوا التحرك هذا ما كان كيما راكم تشوفوا. ما نقصت لكم والو من الفيديو البنات، جا شوية طويل هكا باش المبتدئات كامل تنجح معكم الوصفة. شوفوا هنا ما معقد راه يبان لكم خاسر، بصح هو ما خسر ما والو البنات. شوفوا هنا انا صفيته، نتوما ماشي لازم تصفيوه، انا كي صفيته قلت بالك كاش سكر هكا قعد لي حبيبات، ما لقيتش، لقيتو حبط لي كامل البنات، ما لقيت حتى سكر ماشي دايب. هنا شوفوا كي صفيته كامل. قلت لكم هاد الكراميل تقدروا تخدموا بها التحليات تاعكم، تخدموا بها اي حاجة سحقيتوها. شوفوا هنايا جبت انا كان عندي pâte arôme تاع الكراميل، نتوما عندكم تاع البندق ديروا. جيبوا ال bras mixeur هكذايا، خلطوها يا ربي دقيقة، ماشي كامل بزاف كيما راكو تشوفوا، غير تشوفوا الكراميل تاعكم الطوفيه كراميل ولا ترطبه صاي يحبسوا. هنا خلطوا حتى الاطراف باش كامل تترحى معاكم. شوفوا كيفاش جات. هنا كانت سخونة البنات، دوك نوريها معاكم بعد اللي بردت معايا. قلت لكم تستعملوها fourrage في اي حاجة سحقيتوها البنات، ولا غير صدقوني بزاف مضمونه هاد الوصفة وسهلة البنات واقتصادية، ما فيها كريمة شونتيي، ما فيها الكريمة السائلة، وما فيها الشوكولا، زعما كامل عندكم في الدار هاد المكونات. شوفوا هنا بعد ما بردت مليح جيت نوريكم كيفاش ولات معايا. شوفوا كيفاش جمدت ولات عاقده ما شاء الله. نتو تحبوها سائله على هكا، الضربة الاولى ما تعقدوهاش بزاف. شوفوا كيفاش جات تبري كي درنا لها الزبدة. ما عليكم البنات غير تدعموني بال j'aime وانا ندعمكم بالوصفات. الوصفة الجاية ان شاء الله البنات ندير لكم تاع الجينواز، هكذا تلقاو كامل الوصفات تاع الكيك. كي تجو تخدموا pâtisserie تدخلوا لقناتي باذن الله تلقاو وصفات سهلة واقتصادية البنات. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، الى الملتقى.